الفرح ذا مقرانا ونيني غزل في اللون يمدوكا لكن وقت رجان هذا ويلت مرحبا هذا ويلت اللي نهض الله في اللون كلاس قوس الحد راس الخميس اللي مدوكا ناضي نجي وناضي تاسندي كل ثيكلت باش نوصلين نفوس انت لسكس انت الا السلام التهم ذي ذويل تايم تاخر الزوم تسعد ما يقرانا لوقات حلانت في تزقر تنساعد ذوزقن وني اللي يجيون يفسيسن في خامن ولا يمدوكا للسيات اللي قرانا ثيشت المؤسسه ناهيشت تشبانيث انه ثلايف مولد فرعون اي قران ثيشت انت الدوكلا كنت انه ثلاي في الخدام النص ذواهي لقلاني توسيجا ذي خصفتي الزقر تنوس كواس اني ذوك وسان ادي غورن ديال الولايه نتزي وزو مامك ذي لي قران غا سي يشتغلني السرقد اني غيسلولد يشت مدال ذا جديد غني يطلق لي فلاس وانت دال قلنا السياث نفذي ثمور الجناس كل ذي تغمر اكل لك ذي ثمورتنا يوغور مليح من يوض 24 من الولايات مش هذه اللي قال غساي يشت دياز غني يطلق لي في سفر الناس في بريد الناس ذي ثيران نيغ ذي اللي كتبت وفهم قالوا ذي اللي قال ذي اللي قال يشت وفنا انا كنت غني يطلق لي في جديد الناس يمدوك الحوايج طيير نتزرم ذي هذويلت مرحبا ما سي غيمت يتقرن مدوكال مشاني غير نغطيشت نتشباني ثمي قارن مؤسسة مولود فرعون للثقافة والتعليم سيس منو ناس مرحبا اسم ميس علي فرعون ميس مولود فرعون يرحم ربي الزلف الله مس علي مرحبا يسيك اسم الزلف الاول تنمرتني قبل العرض نطع شويه باش نطلق لي يخصف فهيل النوس كواس نفهيل موسن ادي قرن ماشي غيرنا المقران الصح انت سلوين تدوك لمولود فرعون زلف لك مولود تنمرت نون افتين في كاكي العرضيكي نروح نصل الفرح ذا القران يوكل انا سقردش يدون والسناكي ليهداكي يدنيغير اكون كوني تمهلا لا كولتور نيدلس نولين تزيوزو يعطيك الصحة تنمر تمقران تيمدوكال مولود فرعون ولا شم وقلان وثي السينشان تقلان يكتب اسم الناس سيدا من أمورغ غني غسي سكيلن أمورغ يوضع السيي اسم الناس كذا غير ثمورة الجناس ما فرحة وانت قلان سجم زورا نغذم زورا وقلان يورا من نوث الحوايج يخص في يذلس نتمازيغات يخص فوم زروي نتمورث نتزاير انت قلان يشت وميارو نغ الكاتب قلان غرس من نوث نزمه ماث ويكتب يعني يشت التاقيذي نقوم انني فلاس التاقيذي اللي كتبت ضرت قالنا ثورق هنا السجدان خد نبيله مترف رحموني فوزا مولاي Algérien presque au sens physique du mot. Il dit bien que à propos des événements d'Algérie, il dit إذا نتساعد ديالنا تاروخ ستروميث هدر ثروميث إوا كنا ذيني غير روميين نكيني ماشي ذا رومي مولود فرعون سق مزورا يسوفغن تسكلا تفريق تنويافا غار ثموران الدونيث عم شوار نفورولون ذي سكلا تيران مقر غاسكن ثودرتيس مشطوحث يفكا البغي وحو الفوس عيني سعد ذي ثمزيس ذي الخصاص اللاز ذو السن قريحن يسبقني ثيد دقون ياليس أمنزون يوران ذي 1950 فيس دو بوفغ نعم ميسو الليل ذو نيالي دران وطاس نميورا غار النين 20 تثلايين الساعة ذي 53 يوران ونيال ويسين لا تيغي لو سون نغاكال ذي ذمن عندان يديه الدار غفا مروقاسي يروح نسيت مورتيس يوكن ذي خدم ذي المينات فرنسا يتسون ثوا شولتيس تدارتيس سين غرس يوران جوغ دو كابيلي ناغسان ذي ثمورت ذي 54 عندان يسبقن أكن لاكول ذنتا غيسوفغن أدزايري سيلي حالا يتيدير السنيا أثي السيوضن سيسوير مقرن ذي ثمتيا فرولون يران أس الخدمة يوكن دي حالة معيشتيس إذ غار اللمبان الزيت يتارون ثيكثي وينيس دي 57 دي قوني ياليس لي شومان كي مونت نغي بردان إساونن عندها يغالغال لي حالا يتيديرن إمزداغني غي النزمان ذي ثالث تهراولا مولود فرعون ذا ميارون يسدوكلن يرث سكلا ذي القرايا ثيران ينس يفهميت وين يغران ذوي نور نغري مزين غمقر ذي 1960 يجمع دي سفران سيمحند يدير غار ثروميث ذي 62 يوران لو جورنال نغ أغميس
ونجرني سينكوران وسني حذير رامي دفغن لانيفرسير نغ اموليان دي 72 سينغرس لا سيتي دي غوز يدي يفغن دي 2007 عندها يدي حكو غافتي محقراني تد التعديات تيديرني مزدان كلو صالونبي سكعداو اروميا يناياس الصح ماشي ذينا تخدمض نغام كيس تخميمض الصح اين ثرود دي ثوريق ثقيل اد جضي واذا ات يغرن من بعد الموثيك 94 ما قبل ثيثان نرصاص مولود فرعون يغلي نصوع بار اللويس دي بن عكنون نتساد 5 من دوكاليس أسن 15 مارس 1962 هاثي رحم ربي ودي وسع في الناس التي طورقت نتسعف ثنا بلا متر في لان تحوشان غد ازمه ثقلان يخدميهن سي سقواسن متى نسبث لده يخدم مدوكا المكاني يعني تشني قراني ياتي قران غاسيي من ميس انت ذاس الوين كبانيث مؤسسه مولود فرعون للثقافه والتعليم مس علي فرعون ثك بانيثاي متى ممكن متى الحاجه الا نبغى غطاوض غرس نغل الهدف النص لوبجيكتيف لا فونداسيون كي لا فونداسيون مولود فرعون هي نسوجد en 2012 يوكلنا أن نسوجد لو سنتونير دو مولود فرعون نخدم لو سنتونير دون 2013 دو مولود فرعون الهدف لوبجيكتيف نستم زويرو الناس يلاق راشي مش طاح راشي نجي ديك ديسنكارن هذه السنين المولود فرعون يزمر أثغان من فاق بلي استعراف يقارن طاس بوريش يقارن استعراف روح باغ اكزومبل يبوس روح سعيده نخدم اون كونفيرونس هنا اي لاكاديمي بوني ديوك لي ميور élèves de toutes les écoles بونتني دغنا بور دو فيديو بوير justement le film c'est Djilali Khalas qui l'a fait à la télévision algérienne et puis pour le film de Bounath Nali Mouzaoui le film Nali Mouzaoui pour son français بدي عطيتني الساعه داي ريش نهضر لي زونفون نهضر وفهمنيش ميك بس 3 مينوت نعاسي ونكس لو فيلم ça les intéresse pas فهمها بلي استعرف غير خاصن دو فيلم استعرف هنا تجي اللي خلص سا لي انتريسي مقدنت مليح مقدنت ايزون سويفي تو دونك ناس اشو دو بوار سي جوستمون ليكسبيريونس كو ناس بون لوبجيكتيف كون فا فير الى دابور نخدم استعرف توك لي ليف دو مولود فرعون نخدم نستعرف سي البروميير اوبجيكتيف دوزيام اوبجيكتيف لا بلوبار قيم لو جورنال خدمتي لون ترادويت قنات في مصر en 1968 pour d'un exemplaire في السفارة ديال سنغيني دونك تو الموند لي ليفر كل ديالين ولا نغفر يكفي لي ليفر دو مولود فرعون زمرا تفصل الصحراء ديال الجزائر maintenant le deuxième objectif c'est que الصفة l'image de مولود فرعون c'est quand il a fait ses livres de Gounath dans les éditions françaises, ils l'ont changé. Le fils du pauvre, par exemple, en 1950, il souffrait de sidrimnis, il y a 200, il y a à peu près, presque 220 pages, et Smith sont des Français, tout ce qui touche la révolution, tout ce par exemple, de la guerre de 39-45, il s'écnait les Français, Hitler, donc nous connaissons les Français, donc nous sur le 8 mai 45 à la fin, sur le 8 mai 45. بدلين الصفينس دونك نكون ناجدو الى قد نعاود الى قد من صحيح فوالا دابور سي كتفني نتخدم من دي فرونسي كي تينيك توسنا نطاس لا مواتي بوينا نكسيتشوك heureusement les éditions agrégnées خدمت ليديسيون
complète, une récit de l'édition de 1950. Et un métier aussi de l'ENAG, la Société nationale, ça fait déjà depuis 2003, un métier de l'édition à l'ENAG. Donc c'est que ça, c'est qui un métier en français, dans la traduction, c'est arabe aussi. Voilà. Donc c'est l'image de Pharaon et une vraie c'est ça les objectifs de la fondation, mais on doit faire connaître aussi mais c'est par exemple quelqu'un comme France Fanon d'Alsace. France Fanon, il n'y a pas depuis 5 ans par exemple, il n'y a pas une seule conférence sur France Fanon dans toute l'Algérie. Il y a une rue, il y a un lycée, mais tous il y a que tout le patrimoine culturel il y a que tous les jeunes Algériens on le patrimoine culturel on leur rend leur dignité un petit peu. يعطيك الصحة مس علي مقران نزرا يقرا لا فونداسيون اش كرييد نيه سلولد فيش انت دوكلا قال انا سميت سيسمايا بعد وميا روايه مقران مولود فرعون انتو ثلاثه قليل فلاس زاد ما ثلاثه في البروغرام قال نغاهي لنستجدم تيوسنا هذيك دور الزول مرة في السنة يمسفلي إذا كنت مالا نكني أكني يعدى 88 الزمرة أدخل القاضي في دوكلا نكني سيتان جروب ليجون تدردنا نوزي نولا إلاق الحاجة سويس أن دوكل كنت أنا قدش ليغالمون سي القانون ألور نسولد يون اسومبلي جينيرال كنت نكراي نخلق في الدوكلا هذا السنة دال مولد شعبان ونخمر طاس نفكيس اسميس مولد فرعون خاطر مولد فرعون ديون ومسناو ام قراحان انت درثنا ويرنو مولد فرعون ماشي انت درنا انت درنا نقول لهم القبائل مره الجزائر مره الدنيث مره مولد فرعون اي نكون قراس اذا السنه ذاك تزار صار نظفر خاطر نعم ذي قال تدرين ولا غادي قال لاصل لا بروميير داش رزين خدم نساولات يقبلنا راجل داليش كان زدا رحمه كوندا يخدم لي كورنت مزيغت اون 90 دي لي كوينا بريمير كوندا يصحف هذا تمازيغت يصروحوا 203 سي الجزائر راني روح عارضين غورنا اكني اللي دينا لاكوي كوندا نقر تمازيغت ما انا راجل داليش نسترحم في الناس كيمير ناس ساكين يقدشنا يعمر يحبس نقدش في لا كولتور اون جينيرال يدلس امازيغ مقور يدلس الجزائري مقور النساء سواء سانسوخ ونحواج جيران يكون يدلس من الشرق نغ الغرب نحواج يدلس الجزائري نكون ذي الجزائريين انا قدش في يدلس الجزائري ثان مرتن يعطيك الصحة هني في الدوكلاية ثايف متاث تشاث في درس مسح سممت مولد فرعون يعني ذي كل ثيكل تالدالي وسميكثي سلالي الناس نغطي الحاجة إلا نغرس ديما التيلم ذي تاعها ولد زميرة أنت نكوني يسقس مرة نقدش تقولنا تقدش إيمانا ما دياول ومولياكي 15 مارس نسفكيس قشوش مشوش ياك إنزدغ نتا دارت إيواكني أنشبح اسماكي مولد فرعون أخاطر يوكلال أطاس يجا ياخد أجروج دي جا يقل كوني أثنفك يسوثاكي يدي تاسم أسقساكي نكوني ناكل ثمهلا لا ديريكسيون دو لا كولتور فوق الرئيس يوث نطمطوث مسا نبيلا قمزيان سي الانكارن l'Algérie qui réussit, l'Algérie qui avance, l'Algérie qui gagne. Youth نطمطوث plein de dynamisme, plein d'intelligence et l'écoute سمحاس سقدر تخدم اكو تيدي كل يوم تيدي لسانين تقمي فهمتو ثاقين اتسناون اسا ازكا خاطر ديوث نطمطوث قد شطاس اسمي والسنه يسقسني يعدل سميس يدلس يمول تيزي وسو اللي تي يهلك اسمي ديبون فوق الرئيس مس ولد علي الهادي خاطر الهادي يكاد ديك اليوم تيزي لسانين نتسا اذا سلواي لا كورديناسيون ناسيونال يزرع الى قاس خدموا اكسي ديك اليوم تيدير لسانين نخدموك الهادي اكن كوماسا 90 اسمي الهادي يروح يغاي ذا نغلف نصور السلام ذا حمايا يوم مقشيش يقد شطاس افيدلس امازيغ افيدلس الجزائري يجد يوث نتقشيش ثاقينا بلا قمزيان يغال كمل كبريديس ديوث نتقشيش الى قاسنا ولا تصاطاس خاطر تقدش سكول ويوث السمحاس اللي كنت ينثزمر تزمر اقلاق كويس افودي جالزن كل ثقلت انا نخدم حاجه سيريد ازيد السنه
ان شاء الله تيلي ديما هزمر وتيلي مكان قار السله تيديك لي ويناي خاطر الدايلين تيدوك لي وين وذا فانت هنا انت عاونا هذه اللي تكنا تاني نقول يعطيك الصحه مس مقرن قادوا اللي غير باش انه ثلاث فهيل الا نتوجد كان كزغالني نخدم نكون خاطر ثوره نخدم كل فونداسيون مع طب الناس هذا رحمه ربي كان يشتي الجنه كزغالني نخدم ونا روندي اوماج ايماش عمر le père fondateur du nationalisme algérien نسداد دالمولود فراون ذا موسنا ومقران نسداد مثلا رشيد داليش اكو ديك مثلا مع طب الناس كوزغالي نخدم اون سيمين كولتورال يدلس اكو ذا الدال انتو فوتبول انا شكراطاس لي جوان الشياس كوسانت كوزغالي اكور كامي نقدش اكديني مدام قمزيان وياش النهار كون ود السوالاله امي اون بياس تياترال تسيون انا خدم اون كونفيرونس دي بات سيون ميم لي ماتش دو فوتبول السوالد ديوث سانتيراسي طاس الا قتناون ناس خاطر توكل لا طاس ميم كي مثلا ازدين موهوبي ما دياس افيزي وزو يتسد سكن تينوفدا يقارب كما دور هذه زي وزو ثورينيو تكاستاف حالي الاكسجين يتساوي خاطرين تزهر ثغير يرنو ما نبيلا ساعه دالنيس يك يقدش ندير كولتور خاطر شتي روش ماش نرد داكشي لا كولتور سخام المولد مع عمر نغاث مهلا اتصل دي شتي روش كوليوني قيمكم ثاني جاز نفك قليمه ولا الا بلا سميس سي لا رين يعطيك الصحة يعطيك الصحة. أحب واحد الفلاس. ثنمر في طمقرانت هادو اللي غير كيما علي ثلاث في لا فونداسيون هيا ننا ثيا الحاجة إلا نهفغا الطاود غرس بصح نمشي لا ثلاث غير كران مقران ني غاس والسنة دي كورن غرون أهيل الأمريكان بصح لا فونداسيون هي غرس أهيل في تزكرت نسقواس هكا ماشي كان هذا ديال سمو الناس ماشي كان 15 مارس يخدم النساء هذيك يخدم دون توت لاني نروحوا سورتو نخدم دي كونفيرونس دون لي زيكول يوريش مشطح خاطر سكي مانتيريس سي كو اي فيه اللي فايده اخر نهضر يوريش دي كوليس وين نهضر يمدن مقرط ديجا اللي فايده تقول شي مشطح باسكو يا ان افنير باش سنتين ضوال الساقير تجمع 50 سنه مثلا بور كيلكان كي âgé, c'est juste pour le moment. Tout ça, ça ne sert à rien. Alors, le programme, Maradeur le 15 mars, c'est effectivement tout du 15 mars. Comme le mois de mars, c'est le moment, c'est le moment, le milieu de l'année où on fait à partir de janvier, on a un programme qui est plus intense. Par exemple, le mois de février, même on a fait à la maison de la culture à Les Amons, Bouira, une semaine sur Hassan Shahid, le 18 février, une exposition à Mouloud Feraoun, qu'il a ramené, qu'il a mise, et qui nous le 20 février à Rina, une conférence sur Mouloud Feraoun dans le cadre du 18 février. Même il y a dans d'autres régions aussi. L'université d'Alger, par exemple, la faculté de sociologie, nous ont demandé de faire un colloque le 7 mars. Le mars, le 7 mars, nous un colloque sur Mouloud Feraoun. On a eu la chance, le 2 mars, le fils du pauvre, on a eu une dame qui a été en japonais. C'est la directrice la directrice du centre de littérature berbère, de littérature maghrébine et au Japon, à Tokyo. Et elle est doyenne de la faculté de littérature comparée de Tokyo. Elle a traduit le fils du pauvre en japonais, grâce à l'édition complète. Justement, c'est elle qui a trouvé beaucoup de choses sur la falsification de l'image de Mouloud Feraoun par les éditions. Donc, justement, tout ça de la semaine tout ça le 2 février, le 2 mars à Guinée, c'est-à-dire le 8 mars, il au Japon. Mais on a profité de sa présence, on a fait une conférence à l'université d'Alger, la faculté de lettres françaises.
Elle a parlé justement, elle a fait avec les étudiants, elle a eu une cinquantaine d'étudiants qui ont pour sa conférence, plus les enseignantes. On a fait cette conférence-là donc. Et puis, le 10 mars, une conférence à Aoukas. Aoukas, c'est une commune, une daïra de trucs de Béjaïa, où il a un potentiel culturel très important. C'est le centre culturel Rahmani Slimane. Rahmani Slimane, c'était mon professeur d'arabe en 1958. C'était un homme de culture aussi, c'est pour ça qu'on a l'Algérie, elle est riche de trucs, de pionniers, de gens. Il dit bon, il dit gentil que t'es venu, Rahmani Slimane, ça a été un de ceux-là. Et le centre culturel Rahmani Slimane, donc, a organisé la conférence le 10 mars, de la conférence, une conférence d'une heure, 4 heures, une salle d'une centaine de personnes. J'ai offert un potentiel intellectuel extraordinaire. Ça m'a beaucoup surpris. On a programmé sur SIRSDES une conférence dans la ville de Akbou, de Gourkbou. Il y a une conférence à l'APC de Gourkbou. En même temps, le 19 mars, donc la commune, l'APC, l'Assemblée populaire communale de Gourkbou, donc on devait la faire au lycée le 20 mars. Le 15 le 20. Mais l'APC a demandé il a le CEM de Ferron il y aura l'APC qui l'a prise pour recevoir tous les lycéens. Et donc cette conférence, on va la faire le 19 mars avec une exposition dans la commune de Gourkbou. Et comme nous avons la commémoration des cimetières, l'association culturelle Bourkvon, ça a une chorale, c'est une chorale qui a créé un échelle droitani. Les chansons nationalistes le jour de la commémoration. Et nous avons beaucoup de trucs de commémoration tout le mois de mars et le début du mois d'avril dans la région de Béjaïa. La wilaya de Béjaïa qui ont demandé une association. On est une fondation. Ça, on travaille avec l'association Ndizihivil. On a fait une association de Gouneville Bouira. On va faire une association dans la wilaya de Béjaïa et dans d'autres wilayas. Il y a Batna où on a commencé à faire le travail. Du Waharn aussi, avec la République d'Oran, Jumhouria. On a fait un forum et on a fait aussi, ils ont demandé l'idée. Donc, on a un programme d'installation d'association de wilaya sur باش هذه اللي وهل ذي الولايات الكل الولايات هذه اللي وهل et puis ils vont faire le relais مع نسوا الحاجه اللي كنا ديك سنتنف نهني دارنا زمرنا تسنولفونا ينظن. Ils auront l'initiative. À Saïda, j'ai été à Saïda, ils sont très actifs et on projette aussi de faire une association. Et il y a déjà, même à Adrar, on a un groupe qui travaille. À Belabès, on a un groupe il y a dans beaucoup de wilayas. Et la fondation va les fédérer à la matière. pour travailler. يعطيك الصحة مس علي مقرن سعما هي ذي 5 سنة 13 غير اما 17 دي مارس نسا يون واهل همر كانتي ويرنو فيفدو ازكا الساقي الطريز غارفاز الماس مولد فرعون دي تيزي وزو كون دا الرشنين سان une rédaction les meilleurs sur les 6 inspecteurs parce que مولد فرعون اللي ترحم ربي موثل كويس 5 لي انسبكتور والداوديه حموتان باسيت ماكس مارشان اكو ايمر الله يرحم ربي الكل موثل ينغثن الربراف اروميا كوني غورنا هذه بدو لو 14 نرد العاده نخدم كورسو ساكي ورش امشطاح لو 15 الصباح زيك ادسن سكيرا ينفقاونا داسن الحرمه يا سيمن سن مرحبا يسن اسن نخدم
لا تراديسيون الدفن يشفنج يمسمن تيغريفين الزيت اغروم انيغمان لاتاي قهوه مين كفا كني هذا ولين تمزيكنت والسنه كي نخدم تمزيكنت اشكيت مسيو فيرون مسيو سيوايرا انا شكرطاس ديس اكسبرسيون الكريم بالقاسم يعاون عطاش يخدم اون اكسبوزيسيون بروفيسيونيل بلوس نكون نسعى dans une exposition نسعى exposition de tableau يوث نتا دارنا فاسي سي اون ارتيست نسعى يون دارني هذه اكسبوزي لا سكولبتور تا دارت مجيد نايس كيلتاكي انفك يوراش نتا دارنا اكو لا روب كابيل نتا دارنا هذه اكسبوزين حوايج نخدم دي دارت من كفا كني انا لي نسرس تيمقون يجيجن افوز كان دا المولود شعبان مولود فرعون اكو ديما غراسني يقموتنا في كراولا دينا كون داك ينطي دا المولود موتن دينا 18 يمغراسن خمس دينا يستال كون دا اسنر التجميل خاطر بياني ثني اسالو نهضر على ني غدا حل انت مولود كاين الجزائر الا قم كل ثيكلت اثني دندر خاطر 6 سنين لا 6 سنين اليوم كون دا داس لاسوسياسيون هاكي نبقفو ادخل من النشيد الوطنيه مي كفا كني اد نصوب السياج لاسوسياسيون كون دا انفك اول يسكر بنا جسن خاطر نعرض اطاس الغاشيه لو بي ا بي وي لي ديبوتي لي مار نيك ادنا ساكو لي سير فرح دام قران دا المولود ابري نسايد الواذا كون دا نكوني شغل كي كل تسيله وانت دارت اديجن سي وانت دار نفس الفرح دام قراحان اد نخدم بركوكس اسنر يوزا كنت عاد الشكر يون داغن يون يتساعون تيديك ولا ناقي خاطر ولا القدش نخدم القدش يزديكن وكيديك مثلا مالك زلاف ان جون ديناميك اثاني اللي السوق الفانتر واقي السوق كنت ان شاء الله تسفيد كل تموت نتيزي وزو ديال الفرح تموت نتيزي وزو من نايا سي مالك زلاف كل ثقلت ايزا نخدم القديش يقارد اقلي في سنوان يتساولا خاطر يزران كوني ولا شتوفرا تيلوفا الفروت زادون السيسون انا خدم الوعده كنت دا بركوكس الشنيكم مره ودي جوسان مرحبا يسن ورنا نسى مونولوج غادي يخدم امر بن قاسم ديون بقشيش يزوراطاس الا يون داغن سي ادو يخدم يسفرا في الدار المولود الشعبان غادي يخدم يسفرا يمين في الجوج نكونين خاطر نين اسمين والله رفات ديالثن احد واحد نو دينا الدار المولود يخدم لنا الديريكتور هذا خدم من لا ميديا تكني الاربعه ديالثن اسر بابتيزي في اسم الدار المولود الشعبان اي ونيزون انفيتي باش نحضر اذا ناس الخميس انا شكراطاس يغلن اللمان نتيزي وزو لا بوليس دو تيزي وزو كندا انا خدمن لي بورت اوفيرت ديال ديريكسيون دو لا كولتور اسل الخميس اذرن تجميلت المولود الشعبان المولود فرعون ظل فرح ذا مقران خاطر منين لا جورني دو لا فيكتوار سي 19 مارس يبلط نون ستوان الشكر لا جورني دو شهيد روحوا جي ريبريزونتي لا فامي فرعون ذي بويرا السنين اللي صحاب بويرا يعطيكم الصحه كان ارزن الكولونيل علي ملاح اكد الشهيد مولود فرعون استقفلنا اكنيها السنين يلا ديريكتريس ني مدام شربي يعطيكم الصحه يعطيك الصحه شك ثنمير تم قرانت يعني هني الذهيل اذا مركنتي سي 13 ما 17 دي مارس يعطيك الصحه سمح لي كانت ذاك السوق نخدم يوث تمزيزلت اكد السام رشيد عليش كوندا خدمن ان كونكور سور لوفر الى في دو مولود فرعون ثوذرث اكو اين يورا مولود فرعون تراولوند ستعرفت ستمازيغ فرانسيس et les 15 les 5 meilleurs de chacun on va les honorer à une réception grandiose. يعطيك الصحة ثنمير تمقران تنقيم ديما انتو ثلايف ومية رواية امقران مولود فرعون يشتنو مسوفغ علي مزاوية ثاني يخدم في لاس فيلم دوكيمونتير ذي تلفزيون نتزاير فرطي قران قليل السيس
أسقساقين سيغ الطس نوذي كان دي فرنسا بغي غاد واليغ أمثلة اللي حالا وتصدرتنا إمي غازال مقران نقول قلاقي يعنثن خوكرا غادا روغ فلاسن مور ولا غارا اللي حالا نسن دي فرنسا أفياكي بغي غنو غالق دوكال الا وي يمكن نيغ قلي سي الفيلم قلاني خدميت علي موزاوي نيغ سرقيت علي موزاوي مس علي فرعون ميس زريد متاخذ من متاك واخذ من فلاس وانا خصني خدميت فلاس دروس يعني سي بيان سي تري بيان نو كيف غندير كان بدي اخر كنا لا فونداسيون نخدم إلين 2015 et 2016 et 2017 نخدم la numérisation de toutes les archives des manuscrits de toutes les archives de Mouloud Feraoun. On les a mis en numérique, on les a scannés. Tu vois, on a une banque, nous avons des trucs, des disques durs qu'on a gardés. Et ici, un centre de documentation à Mouloud Feraoun où tous les chercheurs, tous les gens qui s'intéressent à Mouloud Feraoun, pour consulter les manuscrits de Mouloud Feraoun, dans la bibliothèque, un centre de documentation de Gaïrad Neoua. Mouloud Feraoun, des manuscrits, ils vont les consulter sur le micro. Toutes les thèses dans le monde entier, toutes les thèses qui ont été écrites sur Feraoun, une banque de données. Voilà, c'est un peu le centre de documentation organique qu'on est en train de préparer. C'est la grande chose qu'on va faire en 2018. Non, c'est un petit peu ça. C'est notre sou et on est en train de faire le maximum pour donner une vraie image de Mouloud Feraoun et le maximum de jeunes ici je sais que j'appartiens à un peuple digne qui est grand et restera grand. Je sais qu'il vient de secouer un siècle de sommeil où la plongée, une injustice défaite, que rien désormais ne saurait les replonger, qu'il est prêt à aller de l'avant pour saisir à son tour ce flambeau que s'arrachent les peuples, et je sais qu'il le gardera très longtemps. نكدينا كنصراح مع في ثم غير ثقمه ثم صافي 45 جورياكي النزاهيه اسيني غير الراويس نفكر ربي الصبر خاطر ربي الزكاه داو ترحم ربي السلام ذا حمايان يوراو عندي فرنسا شحال يكون صاري غير صافي طروازون اسيني يدير كازن زورث ازن دينير الى جوناكين الجزائر مره ثاذوك لي اون ان بو بيي فيف لالجيري نكونيو ونفدو ناكذوا لا الجزائر بوس قولا ونا فيف لالجيري كو لي مارتير خاطر وقاعد يموتن اذا منا في موريتانيا نكوني ذراو الجزائر. يعطيك الصحة ثنمير تم قرانتي مس علي فرعون مقران نصاح ميلان تشنيم دوكال ثين ثادويل مرحبا ورعاده تيمالي قرانون ورن تغني ثيا نرحب نعيم فكرون نولا.
مدوكال شنو رعاد نتكمل قرانون يودان قلاني وبضن دلو قان شنو ذي هذويلت مرحبا نغ فهم زوار غير نغيشت موديل نغيشت سبور جديد الا يسلوليه الدنيا يكريات ديشت يشتياسي ثمورت مزاير قلنا ثينا السيس الفرح ذا مقران يسيد ذي غرنغ هذه ذويلت مرحبا تلمس معمر مصطفى زلفلاك مس معمر زلفلاون مرحبا يسي تنمير تم قرانت قبل العرض تاع شويتايا وتنمير تم قرانت في الدلايا جديد قلنا السيسن يعني يسنع ثمورث نتزاير مش غير مس احمد بالقاسم زلفلاك مس احمد يشدس الوين انت دوكلا موديل انت غيوان انت زيوزو مرحبا يسي شكرا بلح في العراضاكي شكرا تنمير مش غير اسماعيل بالحاجي انت ذا سلوين الرابطه الولايه تنتزي وزو وذيشت مشنيني اونترينر قبيلي مدرب ماشي قبيلي مرحبا يسي مس اسماعيل يعطيك الصحه بداو فيك مس مصطفى ذي سبوريا قلنا سميت ناي جيميدو خصنا انتو ثلاثه تقلي فلاس ممشي هدس ممشي مصطفى يعني ممكن لان ودال نعرمن بصح نتا قلنا مشي نقاري ولا غرس الفضل مقران باش يلول سبوريا بون بسم الله الرحمن الرحيم بون يعطيكم الصحه في العرض ذاكي Bon, la discipline de Jimido, moi je suis l'inventeur Inès, qui est dit le fan, les années 80-85. Mais au de pour la création, bon, j'étais un athlète le Vietnam. Le Vietnam, chez Cheikh Smaïl Belhadji, Daoura Seguir le Boathi Dikidi, Nsel Cheikhino. Dans 85, bon, j'ai pu décrocher le titre champion d'Algérie en 85. Le Vietnam. En 86, une coupe d'Algérie. En bas, le 10 janvier 88, un tournoi en France, c'est l'inauguration de la Fédération internationale de Vietnam. D'ailleurs, il faut que tu participes à l'inauguration qui est à Paris. Bon, il m'a dit voilà, à te présenter les maniques autant qu'au Gradi, comme élève. Ou tellement Israël, un travail très élevé. Et dès que tu es à Paris, il faut que tu te présentes les maniques Gradi. Voilà. Bon, bon. Et la création à Guy, c'était grâce au Vietnam. Parce que la création à Guy, c'est impossible. Bon, c'était grâce au Vietnam. Le Vietnam voilà, vers la création à Guy. Alhamdoulilah, la création de Najimido, c'est en 85. Après, on bat le bon, vers la fédération, vers le ministère de la jeunesse et des sports, voilà, j'ai créé un art martial à Kawaka. وصل صنف اللي شو لا مارسيال الجيريا كيما كاش منها كاع معليش نكيلو سنسك غير اول الحيق بون اشاك فوا لو بريزيدون دو لا فيديراسيون يتبدل وين ارتفض ساكيز كاسي با لو ميم بون en 2013 يوسد monsieur d'ailleurs je le félicite مليح يعطيه الصحة فريمون سي ان ميست فاميلتي يفهم تسمى الرياضي تاع صح يوسا وري غاس كاع يعطيك الخدمة ينك شابو il a vu avec le ministère voilà il a discuté avec le ministre en personne voilà la création algérienne. Le créateur, c'est M. Mahmoud Mustafa, je le connais, c'est un champion à Kawaka. Le ministre Achoussine, il n'a pas question. Il n'a pas de création de sport algérien. J'assume, je le connais, c'est une création algérienne, on doit l'aider. Il n'y a pas de problème. En 2013, il y a la reconnaissance algérienne. Au sein de la Fédération algérienne des arts martiaux. يعني ولا نستعرف ناس. ولا نستعرف. الله الناس الحمد لله يا ربي. Bon, il m'a appelé le soir, il m'a appelé monsieur Ta'zib Jamal, il m'a dit Mustafa, quoi?
Il m'a dit voilà, on a reconnu votre art martial. Alhamdoulilah ya Rabbi. Bon, l'art martial, il est reconnu. ومن بعد كي نبدا غنلحو قال لي ايطاليان قال لي لا سويس chaque fois il m'invite en 2013 en 2016 la fédération internationale de Jiu-Jitsu à Milano ils m'ont invité روح à Milano ننيد فوالا تخدم ان ستاج ذاكي خدم غاسن ستاج كيسديروا ابيبري واحد ستاج كاين يخدم ماشي تخدم غير لا كاين سين يخدم الستاج ديالنا خدم غاسن ستاج وانا الفروي الجيرياكي سي فريمون فانتاستيك ننيد فوالا اسكو سي vous voulez s'intégrer à la fédération internationale c'est que تقلي فانكيني et j'ai besoin d'une instance internationale. Bon, je me suis intégré à la fédération internationale. En même temps, je suis dit le président Guy, il dit voilà, est-ce que vous voulez être membre de la fédération mondiale? Il n'y a aucun problème. Et maintenant, je suis reconnu par la fédération internationale en tant que discipline algérienne. En même temps, je suis membre de la fédération mondiale. وثورة ذي le monde gaïtique, c'est là, bon, Atslima Felles, monsieur Jaron Hassan, c'est mon ancien élève, il est en Afrique du Sud. Sur elle pratique le Najimido en Afrique du Sud, Nsa en France, à Grenoble, Nsa à Toulouse, Nsa en Espagne. Bientôt, Inch'Allah, jeudi, Inch'Allah, le Khamis à en Suisse. le championnat d'Europe de judo. بعد نذيف الاسمس مصطفى يعطيك الصحة تدمير تمقرنت مس أحمد زريد يعني السبورية بدن مشان نقار الإمكانية الجزائرية نقوم نذيقن كل شيء يعني ماشي ديما نقار لازم الحاجة عندها الصبرة مسحك الجزائرية اللي قوم دي السرق الحاجة تجديد والحاجة قلنا تستوى مورا الجناس. Bien sûr. Par exemple, Mustafa Guerna, il est venu chez nous en 2016, en 2018, alhamdoulilah ya Rabbi, il est reconnu au niveau de la volatilité comme une discipline exemplaire. Et en parallèle, c'est Orwell, أشكر مليح le directeur de la jeunesse et sport, مدير شباب وريرة ولاية تيزي وزو ماس الطاش دحمان. Alors, Mustafa Guy, c'est un créateur. يعني هذيك التمزورس قد يساغرون شكل الوين الاتحاديه الرياضي مش يعني مش تقبل يعني الفكره يا الناس يعني الدنيا جديده نو يفوني يصدر ورنا اون طونك فغادي وين كرينو ورنا باش هذه المعاوده في كاس ليستيبورا avec rien ليستيبورا mais avec le temps on a découvert en lui الحوايج اللي قاعد يسعى la reconnaissance algérienne. Et ça, la reconnaissance internationale, et l'Algérie, خلينا نسنفلس. الحمد لله يا ربي نسعى العباد سن القيمة الرياضة. في تيزي وزو en 2018, on l'a affilié officiellement. Et je me dis de la Ligue des arts martiaux Tizi Ouzou, نخدم des réunions avec le مدير شباب والرياضة, نخدم des réunions avec la fédération NSN, la commission nationale des arts martiaux. Tizi Ouzou n'lieus Tiboura. Ergaza Magui, un créateur d'une discipline reconnu depuis plutôt il a créé ça 28 ans 28 سنة depuis qu'il a cette valeur discipline 28 سنة للسوفرنس. En 2013 c'est 1985 en 2013 qu'elle a été reconnue par la fédération nationale, en 2016 qu'elle a été reconnue par la fédération mondiale. Boussagui Ergazagui, on va le mettre sur la tête. ثنمير يعطيك الصحة ثنمير تمقرنت مس اسماعيل ويمشي قلنا الا زيك ذا قداش غير كنا الا ذا الماء غير كم بصح قدال النظام فو فيتنام اما اسم الناس الا ذا الماء غير كم بصح الا ذا الماء الا ديما يتيلي مشان نقار يتيلي بمكان مزبوره يعني يشتاق لان يقوم مليح الخدمه
خصنا برك يعني زاد مو هذه زاد مو هذه كري السبورايا زيك دي السبورين نقديم ديش تقلن يقلن يتاوي درازن يتيلي ديما ديتي Bon, c'est un nouveau donc ça me fait plaisir de se faire parler d'Amqran donc Mustafa Maamar c'est mon ancien élève, l'un des premiers élèves à Rori et Tizi Ouzou. Donc rapidement le niveau Vietnam je en 76 دقيقة يتمنى في الجزائر عيت عبد الملك العربي c'est notre maître c'est français, il était dans une usine ouvrière et بيهدر ذاكين كنا on s'est entraîné ذاكي دي الجزائر اسمي لي مونيتور روح هذا ميرابو Tizi Ouzou دي لي زاني 83 84 lancé à la section à Tizi Ouzou en 84 Mirabeau en 83. Mustafa donc il était l'un des premiers élèves donc كان ينخشم dans la compétition, c'est-à-dire qui n'était pas compétitif n'arrête compétitif justement pour motiver un peu les sportifs. Mustafa il était l'un des premiers élèves et donc je l'ai engagé dans la compétition. Atas c'est les jeunes Atas les sports de combat donc pour les motiver c'est la compétition. Et il a eu son premier titre, suivi par d'autres aussi. Ça nous honore au niveau Vietnam. On a donné de très bons élèves, même pour les autres disciplines. Voir quelqu'un, donc c'est le Vietnam, un élève le Vietnam, il y aura effectivement, il a progressé, il a créé carrément ça, un style. Ça nous honore, nous voilà, une mission à honneur, l'élève qui dépasse le maître à Tessaha. يعطيك صحة تنمير تمقرانت مس مصطفى هذا نيني يعني يشهد هذه سلال الحاج هذه ذكري الحاج يعني غير صور الناس الحاجة قلنا يفويد السيس شكل لي دي سبورايا الفو فيتنام ومن بعد سلولد سبور ذا جديد ما لا العلاقة جراس يعني نغمت الفرق قلنا جراس ما فات سي سبورايا سلولد سبور نظام نو انتر بون كي نحمل على لي زار دو كومبا كاع لي زار مارسيون جينيرال لو سبور كاع له entre le veau Vietnam et le Najimido, il n'y a aucune différence. Bon, c'est normal, c'est la philosophie du sport, parce que chaque art martial il a sa propre philosophie. Voilà, le veau Vietnam il a sa propre philosophie, le Najimido il a sa propre philosophie. Mais ولاش بون لا سي نورمال الفرق اللي بعد الا جراس يعني كان نفرق جار مؤيد وي الفرق باغ اكزومبل سي لي طاو سي با لي ميم لي طاو الكاراتيه قالنا لو كاتا سي دايور جو vous ai ramené un CD si vous voulez les voir le kata c'est pas le même les tao par exemple les techniques c'est les mêmes techniques داف انت في الفو فيتنام ديال كونغ فو parce que on peut pas créer un mouvement parce que واش تكري ils sont déjà créés on crée des kata la philosophie de sporni. Voilà, on ne peut pas créer un mouvement. Ils sont déjà créés, mais on crée la philosophie du sport. On crée notre propre kata, notre propre tao. C'est ça la création. Voilà. نظرة مصطفى يعني كل سبور يعني يقن غير ثمور ثقلان فكرية قلنا سلولي هاد بصح زريق شي يسمى ناجمي دوايا ماني ساديوسا ماشي دي اسم تقبيليت ماشي دي اسم زريق شمامي نو ثرا ناجمي دوغي بون كي ايتي كاري en 1985 ومن بعد الحيغ عطاس امي ساعه من كيني مي ساعه واحد شيبان كيني يساع الجورني واحد 2 ans 3 ans سما جبدا اللي سمني سما فلاس لو ناي ني ان اي سي نصر الدين لو جي سي لو جيت quelque chose de puissance le ini c'est l'impitoyable le muni mu c'est Mustafa le do c'est la voie c'est le chemin. Voilà. يعني ماشي ديون موال. Non. Et on peut dire l'arnit en deuxième signification inis parce que il y a deux significations. En deuxième signification inis, le Najimido c'est le roi du sabre à main nue. Parce que nous connaissons ça, nous خدمنا يفسنا وقي en japonais sur le tranchant du sabre, c'est sur le sabre en japonais. Le tranchant de la main vide, c'est le sabre en main vide. هذا هكاكي
Qui t'imaginer, c'est un sabre. Voilà. Et le Najimido, par exemple, les katas. Le kata. C'est quoi un kata? Le kata, les pratiquants, peut-être aux araners. Un kata, c'est quoi? Un kata, c'est un combat en plusieurs adversaires. Tu t'imagines, c'est ça le kata, le Tao. Le Tao, c'est un combat imaginaire en plusieurs adversaires. ثنمرثن كي انا ما الا سي ما لها مسيزليتنا كومبيتيسيون سا يقرن غير ودالاكي دي ثمور الجناس كل اميك ثلاثه مسيزلا الساكي خدمت ثمور الجناس سبوراكي وي اون افريك دو سود اون ساعه اون فرنسا غرونوبل ا تولوز اون ساعه اون اسبان بيانتو ان شاء الله هذا اللي غيوث ا ميلانو اون ايطالي والخميس ان شاء الله باذن الله هذه en Suisse. En Suisse, ils m'ont invité pour le championnat d'Europe judo jujutsu. Ils m'ont invité pour faire connaître cette discipline algérienne. Voilà, et je suis fier, je suis vraiment farha. Championnat national de Noulish. Non, maintenant pas encore. Mais justement. Alors, Wagi c'est le premier Tao. Wagi c'est le premier Tao, voilà. Wagi c'est le premier Tao. Voilà. ذوي يعني شو زراشة ممكن ثم عاونا مرة ثيك ثم زورت باش السلول السبوراكي إلا واش يعاونا إن ممكن قريض في السبور نظن السلول السبوراكي. Non, bon, ثورة متفاهمة la création c'est quoi? La création ثورة مش حاجة زريغ مشات النيذ ماشي ده سلال السبور كل النيذ باللي بريدن نصبر كقلاني يتبدل قليل هكذا. Non, la création العبد ما ديلال ديجا ثلق قرويس ما ديلال كرياتور انفونتور مي وزرارة مين كيني باغ اكزومبل لولا تسيس لا كرياسيون كي لانفونسيون لولا تسيس ساعات تلقى قروي الكرياتور مين وتي ديكوفران سي فو فيتران سيتي غراس او فو فيتران مي لو كون نوري غير فو فيتران جو سوري جامي كرياتور. ثنمير يعطيك الصحة. مس بالقسم سبوراكاس ديال الولايات نتيزيوز ومادام يلول السيرين سي الولايات ديني السي الحو. Sporaguet de Tizi on vient de démarrer. Il n'y a même pas 10 jours. On a l'affiliation à la Ligue des amateurs de Tizi Ouzou. Mais là, il y a des gens on a créé déjà la section gay. Elle est en cours. Mais des Tizi Ouzou كذلك des wilayas parce que Tizi Ouzou مقر. 67 بلديه 21 دائره دونك نسعى كلا لي كومون ديال الولايات تيزي وزو بريباري ناجي بيدوغينس مي دون ان كادر فريمون بروب بيان ان ديسيبلين يعني صغوريه كايني باسكو سي اون كرياسيون الجيريان خاطر سيزيك تبي كون كوني لي سبور العمر نسلا نانوالا الحاجه الجزائر حاشا وانا داوين سي الفيتنام سي الجابون سي واكي ركز كيف غادي ينولد يشوف هاد ديسيبلين الوهايب ولكن نصح تنمير يعطيك الصحة. مس اسماعيل السيلة اللي يسنغماين يعني يقلن زدرابن دي سبوراكي bon سبوراكي كيني اسمي دي ساول نت فوالا دونك ان سبور ça fait longtemps donc puisque لكن je l'ai toujours encouragé قرغاس pour compléter la formation هناك عقلك c'est un passionné des arts martiaux je dirais un fou des arts martiaux كي حملتي ديالي انت je l'ai encouragé قرغاس ان اذا تفيض شي تموسني روح ويتي qu'elle soit technique, qu'elle soit morale, qu'elle soit. Donc, je l'ai toujours encouragé. Maintenant, donc, il a toujours ce lien avec le Vietnam, avec ses règles de fonctionnement, ses règles d'arbitrage, etc. Il m'a fait appel, Nkini, pas de problème,
كسا سوا بور لاربيتراج زي شنو نزر يعني نتخزر دي تصوريا زي الا واحد مسح ثورات ثاني كارانيش باش ننظر مليح متى قلا سبوريا فالمرت قد ولي غير مس مصطفى إنا كل سبور يعني يمشي الذي يبدا اكمل الذي تشني قلنا سلول الهد بصح ممكن السي لانت التقنيات التجديديه ممكن دي ثمور الجناس ولا تشني تروح ذات تلمذ صغر سنه ولاش نو خاطر التطوير باش غادي تطور السبوراي الى كل سكواس اللي غنني كل ثيكلت هذه التيلي دي سوجدي ثورا بون كاين شاك فوا المنفيت سوا ساعة دي زانفيتاسيون ميم سي لوسترالي ان بو بارتو غايتك مي سي ثورا كاين البروبليم ماكي كاين اوطونك ديال الجيري ثورا كان يد اوطونك ريكونيسونس كان يد اون كوميسيون ناسيونال c'est pas un comité national commission nationale on n'a pas le droit d'une subvention ثورا كلمة فواياج عقلي دي امريكان عقلي دي الاستراليا عقلي ذاكي هذا فواياج سي سور ديني وكيف وحي غراماني فوالا سي لا فرونش فيريتي ثورا الحمد لله يا ربي ثورا نغلي دوك مسيو الدي جي اس دحماني لطاجا تيزيوزو جو لو سالو يفتحي في بورا إنا دقلنا ذاكي أك نعاون لا ديسيبلين سورتو مي يروح على الغورس ني غاس اون ديسيبلين الجيريان يفتحي كاريمون في بورا ومن بعد يولى 24 ولايه بلوس دو 8000 كالك اتلات يسعر ثوره اللي 24 ولايه كي كاين ثني يخدم وحدي ورجع باتنا ورجع خنشله ورجع سوق هراس الحمد لله بضع 24 ولايه خدمة وحدي سي صور دينيو اس كلش ثورة وقرارة يعني اللي طاب باش سوا ديزون وكثر يعني زي اللي طاب باش يتعاون هكا ثورة كاين الطرف صح المعاونة تنمر يعطيك الصحة مصطفى نسرم ان شاء الله سبورايا مشات من يوض 24 ولاية يعني لازق الولايات نتمرثنا نسرم ان شاء الله هذه يوض غير 48 ولاية ان شاء الله مغف راحة ونسرمك ان شاء الله ثيكلي غير زدات يخص ذي ذي تمرثنا يخصك برا نتمرث خاطر شكاكلان سلولد سبورايا ونسرمس ان شاء الله هذه اللي ديما مشان نقرا ذي كور ديما غير زدات والتيلي مشان نقرا الكاشي ذي نتزاير تنمر تمقرنت امدوكال تذولت مرحبا تين ورعاذ تكمل قرنو تين ورعاذ تكمل قرنون ورنت غنيتين كاتشود نولا هاي دمي هاي دمي يا هاي دمي هاي دمي يا هاي دمي هاي دمي يا الجزائري هاولي يدعم يا هاي دمي هاي دمي يا هاي دمي هاي دمي يا دمي هاي دمي يا الشاوي هاولي يدعم يا دهويلي حالي دهويلي يا دهويلي حالي دهويلي يا سيبوني بحالي بعدوني يا نعيش حياتي خلوني يا بيك الحبيب تهموني يا الناس حقهرة وحقروني يا سيبوني بحالي بعدوني يا ونعيش حياتي خلوني يا بيك الحبيب تهموني يا الناس لو قرحوني يا هاي دمي هاي دمي يا هاي دمي هاي دمي يا دمي هاي دمي يا الجزائري هي وليد عمي يا زين بنات بلادي وزين وجرحك وبادي زين زاد بالي زين جرحك بادي زين بنات بلادي وزين وجرحك وبادي زين زاد بالي زين جرحك بادي
ارجوني يا وني فرس مالي ارجوني يا وني فرس مالي هاي دمي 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 هاي دمي يا هاي دمي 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 هاي دمي يا هاي دمي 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 هاي دمي يا جزائري هاي وليد عمي يا امدو كان شي مرعاد كيما اللي قال نون نغفو مزوار غير يشت يشت الشاعر نغ يشت دياز غني تلاقي في بريد الناس دي تيكلي دي ثيرا نتم دياز تسمى ناس مرحبا سماس ابراهيم احمدوني زلف لك مس ابراهيم زلف لك مس عبد الرحيم زلف لك عبد الرحمن زلف لك المثلان زولي ويدا اسمو زكوثنا اللوانا سيني ان شاء الله هاني اللي نبقاو نفسوس في الاول ان شاء الله نسلم اذن نسلم يعطيك الصحه مس ابراهيم هنايا مشى تبدي ذي الكتيب ثني غادي ثيران تمدياست ثيران تمدياست كاين في هذا قلت لي مزيان كتبها تمدياست داشو وتوري غير وتقعد غير هكا كاين دي دريسنا مسجل اختنا كندير فاي ومن بعد وسنه كي نقولها بغي غتشوفها غتفرنا غير يسفرا خدمه كانت نشوفها غادي دريسن دايره قليل ثوره سوجد هاد السين يون سما غاس تيغرين ومذان يعني مازال باش غادي يفقد مازال ان شاء الله قلا مازال نتنادي فينا نتنادي لي زيديتور يون سما غاس تيغرين ومذان ديك 62 نسفرا يون سما غاس تيزين الحيط ديك 89 نسفرا 89 دونك وكذاك المواضيع اللي كتبت في الاسم مليح كاين ما كاين لا ريبونس لا كيستيون سؤال كاينك قراص امدياز ما يسفروا ذا لا غير بغا يصفوا ذا غير مش تكون تولن اكيد انت تحلفوا هي تمسات ما دنونفوا اتشرف ذيك اللي فسد ثيت فزر ولي تحسوا لا غير قرد يسفروا يتداوي الجروح يفرن مالتا وتروحوا غير تكتبها ديريكت اي دينا تورك تفيد اسفلو زعما راك تكتبها اسفلو لازم ديس وحدس يعني لازم ديس وحدس انت الواقع اين توالي ذاتي يعني تعيش غير سواء في اللينا في العيب هذا نظام في الناس يكتبها في اللسان يتسد واحد كان كاس سي ديزانسبيراسيون كي فيان تو سول وجينيرال تكتبها غير ان سوجي لا عمري خضر ان سوجي بصح مس ابراهيم نظري لاباس نمديازن اش يكتب ممكن كاين يتحمل غادي يكتبوا في الموضوع الفلاني ممكن التام الفلاني يحمل هذا يكتب في الناس يعني يتفق ايمان الناس يتفاولا يتفي مسلاين كاين يتولى اوترومون امدياز وشكواري زعما يخدر باش يكتب الحاجه هذه سهلاسي الكتاب نو ماشي سهل وليش تمدياس تعرف الكتابه لا سهل تمدياس ما تسد تقول ما تسد الانسبيراسيون ما تحوس راسيس ادفع لها اون فورم دو ماجي سحريه ما كاينين كيفاش تكتب سنو قرنش التكليف تعرف قرنش التكليف هذا سن لحظه مثلا يعني ما تخصك واستوى الاول ديال اللي نخصك توش مثلا يشت الغرز اللي غيشتجان اساس الكتاب ممكن في التاريخ اساس هاي غير كتب سيري خاطر الحساب العمريس مرني يتحسوا كان ثاني اي نظام مازالوا يكتمر قبل الدنيا مازالوا تويثنا حتى الحاجه اللي نهضر مازالوا تويثنا راه الحيوم دونك يكتب اين مو تحسوا امدياز ما يكتب فين مو يحس راه ودفارو سفروا العالي دفاري الهاي قعد يوقم ما كان يقلق عادي متى غنتخير السيد بون اش خدمه يون دم ديال ولاد نتا سنيس دياوي وسنيس مكعوش الونيس الصور السلام مثلا الغربي لا ينيد عنيك خالي او زوير باكينا اسفرو نغاس قرغاس اها يخفيو السفرو ناس اها يخفيو السفرو المثيد ذا سالون السيغ سفيث اثان غورك وستيلو الحرف كيهوا اذيارو تفهميث تخيلك خشاياضو سيف جاي ثرتيزي وزوجريث ماشي غافو صور دين في الدو نغدي سمرا نبنو ما نكتبيث ورسنقاس ورنو
السوالا قبل ثنالو غورك وزنيث وين تيبغان هذا سيشفو مضويض ربي يعفو سيزيك نسنيث اثيث دودو نبذو نزرات في اللي غادي يحمو خاص هكيث ماشي الحريرة نسو نغتاظو طار نفسو ما نقبليث وين يسعان كرا ديك ساكو ذا الوقت في اللاس هذي يذلو يناس ذهنيث ماشي ذا نغد يهدو نغد الشيخ هذا غيدعو ما نخول غاف زلفنا غير نسدو ولاش الخوف ذكوكرو ما نضربيث ما نبغى صابت له غفي ونفوس راه ندو ابرد نسنيث باقي سنيس اسمرو اثن ديال خاطري كالونيس يعطيك الصحه يعطيك الصحه ديال خاطر نوم زياز النظام القران القران تا درت نغداني سنيس هند مولود السليمه في يعطيك الصحه يعطيك الصحه مساء ابراهيم وزرق شمال من الشارك هذا المهرجان هذا الشركه يوتيك المهرجان زرق بليك سي با دينا الصح يمكن احنا غير شنو غير غادي غير ما كان هذه اللي شاعر معروف مي ولا سي با سيريو شركه يوث كان زرق سي اسمه ولا غيماني وتشارك غير المهرجانات ما نحبش ماشي يون باش هذه هذه يكتب سميث بصح باش يودنا السنن بالك الحوايج باش السنن بون كاين ثوره خدمه التاويل خدمه في التاويل فيسبوك اليوتيوب وني بغا ندي والي يكتب غير زمان ديك شم يوتيوب هذيك ابراهيم محمدوني هذه كلكو فيديو هذه سلت انفياس يكتبها تشوف تكتب ملي فنان ممكن طلبنا يسفريان كان في الخصوص ميلا نسمي كتب لي شكل بابا نيشتو فنان كنت انا زوين يمكن اذا بابا فنان الناس مزواو لو بريمير الالبوم مزوري دي سوفا دي 6 كاو كيسني كتبني 6 داير سين عندنا يخدم سيدي كليب يونسني سيما يونسني الغربه لكن نخدع ربا الغربه سيدي كليب يخدم باش تخدم ناس في ماس وخدمناش في باباس هكا لا باسكو وين كتبغ في مانكيني وين تقصد في مانكيني كتبغ باسكو سي اون هيستوار ريال سو ني با انفونتي دونك حكي دانيلان بينا سي بور سا كي لا توشي تو الموند ميم فرنسا بربر يوصل التلفزيون فرنسا تمازيغت il a eu deuxième place après celui d'Aït-Menglat. Donc, Aït-Menglat, c'est un Coran. Il a eu, parmi les 10 premiers clips de l'année, il est classé deuxième. Il est classé premier pendant 5 mois de l'émission Top Chinanoun. Il était classé premier pendant 5 mois. Il a fait vraiment un grand... Est-ce que tu veux إن شاء الله هذا الألبوم يشت؟ شو زغاس نتبع يبغى هذه غنية تاعها كل شيء يوجد شو زغاس كتبغاس من الشاويت كتبغاس هاك ما يشاوي سي اون شونسون كي تكتبن غنات ديجا هاك ما يشاوي سليغاس كتبغاس واش نيس القبائل والشاويه رد بالك ما تقولش ذلال القبائل والشاويه واقي سانوفو كليبينس مازال ديريكت il a été enregistré en France et خدمنا سي كان ديمونستراسيون دون كالكو سواري مي مازالو دي فيغارا سور لو مارشي هاد ولا غير كيرني السلام سفرون اسفرون او ندير نوغ ذاكي كان او نجيب ذاكي كان سمحوا لي كان واقي موري غاك نستمازيغ ايوا موري غاك نستمازيغ موري غاك نستمازيغ امين الريد كان ستايلاو نكور بغي يختارو ميث ما تصيدنا تشي ذيلاو باباك يطفدي في نص ليث باباك يطفدي في نص ليث ستمازيغ تيك السفراو ورحق رمي ثمازيغ سكاد شحال دا موسلاو سكواش نيت بدا دونيث غاف توزرتيك تتمشتشاو مازال تبدا تيك جديد تستغضل شحال دا عداو يوزالي ديال نتمازيغ أرسا مازال يكاو يتقيطير ثقي التقيث ذل بذات خسر تيكناو عزار نتمازيغ في سويث يفكاد دافور كازكزاو شنو ميس تمازيغ الراس اللي وعداو صوتي سي الجنة السفغيث صوتي كحلاو وزمية سي اسمو راس سكنيث سكناس نور غادي زكزاو
يعطيك الصحة تنمر تمقرنت مس إبراهيم حمدوني. إنايا الكتاب من مهد ديرك إن شاء الله. والله وجن عرفت إنات باسكو أرثورا وفي غارة الميزون ديديسيون ريت دي سوفان أرثورا ولا كونتاكتير ديوس لا ميزون كان شكاغاس بار إيميل ينيد نشعر الوقت دونك مازال قليتينا ديال وين الا ما قلتني سل النقد ارني نغد سفرو انكار وخيرا نضيف اقدر نغي وانا سفرو سمغاس ايما ني غايك وجديه بزاف عطاسي قلال عطاسي قلال بون اكيد غير سي باسكو نورمالمون مازال على بالي تخير سفروي مازال تبقري اي ما يبعد مشوار يبعد ونسيت تفكر ذي القرون يدقي ضازار ذي القرون يدقي ضازار ولاش ثين مول الشفاض ذقيض دقوس كنضاع ذقيض دقوس يروح معليش اني ديون خلاص سجل وقت سجل مولاش خلاص عاش نحيا وجديه فندي وقت الى لاقي وركم خضار واجينا الجواب السؤال اللي كان زوالو وركم خضار غد الشغليو ما تشي تسلفغيو يدفدي غير مشوار فنبغيض واحد مدق يخفيو ما تشوفوسيو وين زرع يساد يقار فنيض الدودي البغيو تغليظ ذقربيو مجري يحكم في اللي ضلع فريضي يديني يجي الوقفيو مقر الشغليو ابريد نطفيو عار رجلن في الليل حبابيو ولاد ثماثنيو عوير اختن مزي مقار كساغاس البغيو وليو ولاد يمانيو يقارن كشوار. يعطيك الصحة خلاص تنمر بارك الله فيك. يعطيك الصحة تنمر تمقرنت أي مدوكا شي ورعاد انت مالي قالنا ندير دويلتايا مرحبا فنقالو غير نغيشت نو فنان نصحورنا الكليب.
تفاتوره ام دوكال تشني ورا عاد انت مالي قرانون دي هذويلت انا مرحبا بك يعني نعرفهم زارو غير نغيشت وفنانه ثين اغني ثليق لي في جديد الناس قرانس يشتاق لاني خدم قرانس يعني هنا ديما اذن بعض اصلا باش غنى نقليل الحوايج ذي البلاطو يسمنون كلاس مرحبا اسمس علي بيش ما الزلفلاك مرحبا يسي الله يسلمك الزلفلاك ولا كشتيني ثنمرث قبل العرض 12 شويه دائما غيرنا يعني حداد الزلفلاك حداد يعني مرحبا يسي ثنمرث تمقرنت مس علي وثاني نقلي برك سلمغاوله برك مشات تبدا ديال الغنايه ومتى ستيل يعني قلنا ظفرتنا بريد الغنايه المثبت هكا الزلفلاون السنات زوج مرات في ذاك ديت والين ثورا في ذاك ديت محسسن هكا نكر دوك ذي مش تطاح هكا لا جوناس نحمل شنا ذي الوقت ني الله يبارك نفدي شنايني الزاين نتنديري شوك مرة شطوح ورسال دونك نتحفظ شطوح هكا عميد في منا ولاد نكني هكا لانشنو شطوح سكويناك ويد الحفاظ تنمرث يعطيك الصحة يعني سنزرب اللي تقريبا تخدم ما قرام بعضهم استخدام لا تصن التاويلات يعني إلى نستخدم التاويلات في الموسيقى. نعم كي نخدم العود نخدم العود je suis chanteur aussi je suis compositeur je suis multi touche presque tous les instruments نخدم كنت مع لي تبيش لا غير كي نلعب العالي فوالا تنمر بليزير ميسنا تنمر غنخدم ثلاث شويه بيان سور نخدم شيت هكا نويتي زليت ايوا تفضل نسلم تيد نواياك يوث الحال ان شاء الله ان شاء الله ايوا تفضل متى تزليت كي سميت تزليت داير لو تيترينس ايما خدمات تسجملت ايما وسمي ماسينوكم د المره وان شاء الله تعجبوا ذاك ان شاء الله اسديسلين وات ان شاء الله اتي فهمناك مره ان شاء الله تنمرت يا زيد ونادي لا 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 لا
يا لا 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 لا. يعطيك الصحة يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة يعطيك الصحة يعطيك الصحة كتشني تنمرت نوني مرة كل ذا سنت اللي الحاجة إلى تغنان في الناس لاباس ني فنانا في تيمات انت الرسم يمكن قال انني ذي ثمدور اش كان توجد الالبوم مثلا يعني داير تيزي ساكيتشني ثورا سي الالبوم اللي قديم بطاسيان يفاد صافي 2003 داير ثلاثين ساكيني انتروفابل سو لو مارشي خاطرش ليديتورني هذا سي عفار باك نقول لك خدمه يموت رحم ربي دونك استعاود ان شاء الله الالبوم الجديد السلام ان شاء الله دابا كوشو انتي تسوثور نمد المرا واذا كنت تسلان ديال وقتني لا تسوثور نعاودي تزلاتيناكي ثورة ذا قلا نسوجد الالبوم ان شاء الله ديفوندي تسوثاكي وزمير غير ديني يوجد ملمي اكزاكت خاطرش زاد نبذو فوالا ان شاء الله افوان في دوك ليث هذه اللي في غد وهذا ان شاء الله واذا سولفناكم د المرا فروطه راكي نخدم خاطر 12 يسقوا سناياكي ورشني غيرها تنمرت تنقرا سلام ان شاء الله التالي كان قال الاستراحه غير نيشتاق لنا هذه يكمل بريدن ساعتك الصحه يعني هني اذا كنت خدمه ما الا خدم لي ديو كرام خدم كرام بعضها نعم نخدم لا كولتور نخدم كاكي عندنا نوفا نخدم ندير تسوان لي زاسوسياسيون ندير هذا نوفا نخدم فوالا ثنمرت اول مسلاين الموسيقى زريغه مثل هكا تمثلت مسلاي ديال لا شونسون شاديني هذاك القرن كني ذو الموهبه تفاق داك كيماني وتيروتي زليت اما كور زريغه يعني اول مسلاين النك هذا قلاو الموسيقى ظهر كيف كان فاش تبدا لاباس يعني الحوايج اللي حملات تبدا في اللاس حمل غادر مره فوينك الى نزيد نيت ما تموسني ما ذمذان ما لا ميزير ما لا كولتور ما تديرينك مره الى نزيد نيت حمل غادر في اللاس هكا نتعرض كان قلا كديني انت سي توجور نخدم الحاجه يزدين كان هذا نبدل صح يكتني من بعد فهم قالوا كنت غنتغنى ترنيم ثغني ثيش تمسح يفكر اول انت قال مسح السزر في المغاوله يعني اول تقرا ديني ثنمرسين يكتشر دي صوت انا رضا كيني بسا وثنمرسك يعني سيدي راح نيدي وتوفيق علال ومهدي يا كومباني ناس كيدار ان شاء الله يوري الحل فوالا طاش مسفلي دنيا الجنه نادي ذاك كيما راس السيديه نادي استزلت كاكي قاريك جزيره نرنيك نعرف فوالا دونك ياريفي هذا شوق ديالي فين ودن الصوضره دونك دينا واذا كان غير رجعنا السلفن مازال الخير مازال تساعد يتكلت النظام ديال الخير ان شاء الله في الالبوم الجديد ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يعطيك الصحه ويعطيك الصحه يكتشيني ويعطيك الصحه ثنمرت مليح قليل نرد في غرام كيتشكر يعني ما قالش شطو حكي قال شطو حك زيدنا ثاني يانيس او دينير ثاني مرت العراض كاين في الزواره تستنسد الصوت السلامي وكل حبابي ويكوي يتعاونون خدمه شغل كاين خامله غير مولاني ثنمرت تنقرا تعطيك الصحه اما يمدوك لا شي نوض غير ونقارو انت قلت مرحبا مسايي تشكني لقاهم دوك لنا يوسف عثمان ميلان تشونو شغل تاعاد اللي ربع دي قرن غير متهقرا علي دبيش يعني سحدات ثنمرتي نك
فيني ياك فلاس مشوك يبين تسولفا علامي يقضع غلاياس ويسخط ويغدواس ما كان يبي تويا إن دوا حبيب خضوياس ورصص فيني ياك فلاس مشوك يبين تولفا علامي يقضع غلاياس ويسخط ويغدواس ما كان يبي توياض عيونو تفلاس ولا خير تسوسبان عيونو